كان المفروض العالم الجليل والمؤرخ العظيم الدكتور مصطفى الفقي هو اللي يتكلم. ما ينفعش، احنا اتعلمنا منه وهو استاذنا، فكان لازم ابدا انا الحديث ويبقى هو مسك الختام. لا اذا كنا احنا بنستمتع بيه وننتظره ونسمع كلامه في التلفزيون فاحنا على الطبيعه، فلا انا اتكلم يعني مساحه صغيره جدا ونترك ليه هو المساحه الكبيره اللي نتكلم فيها. من رحاب مكتبة الإسكندرية منارة العلم والعلماء، أرحب بكم جميعا على أرض محافظة الإسكندرية. مصر تتغير نحو الأفضل بقيادتها الحكيمة. مصر تتغير نحو الأفضل بسواعد شبابها. مصر تتغير نحو الأفضل بعلمائها الأجلاء. مصر تتغير نحو الأفضل بالمخلصين والشرفاء من هذا الوطن. محافظة الإسكندرية تلقى الدعم والرعاية من القيادة السياسية والحكومة وجميع مؤسسات الدولة، واتضح ذلك جليا في المبادرات وجميع المشروعات العملاقة التي تمت على أرضها. فتقدم بالأصالة عن نفسي وبالإنابة عن شعب اسكندرية بوافر الشكر وعظيم الامتنان إلى فخامة السيد رئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي على تقديم الرعاية الكاملة لمدينتنا الحبيبة محافظة الإسكندرية. شهدت محافظة الإسكندرية خلال السنوات الأخيرة نهضة تنموية مستدامة على كافة الأصعدة والمجالات، وإطلاق العديد من المبادرات وعلى رأسها المبادرة الرئاسية حياة كريمة. وكانت للإسكندرية نصيب الأسد من تلك المبادرات والمشروعات. أنا قريت الكلام اللي في الورق فعاوز أتكلم بقى من زي ما بيقولوا من قلبي بقى، مش الحقيقة. ال10 سنين اللي فاتوا دول محافظة الإسكندرية عانت أكتر محافظة على مستوى الجمهورية بعد أحداث 25 يناير. اللي من أهل اسكندرية وقاعدين معانا عارفين اسكندرية حصل فيها إيه، والخراب والدمار اللي حصل فيها إيه، والبنية التحتية اللي اتدمرت قد إيه، والمخالفات اللي حدثت تحت إيه قد إيه. لما يبقى صادر في الفترة دي من 2011 لغاية 2020 134,000 قرار إزالة ويتنفذ منهم 4000، يعني عندي 130,000 قرار إزالة لمساكن موجودة في محافظة اسكندرية. متخيلين؟ طيب أنت بعد كم المخالفات ده أنت متخيل عاوز كهرباء توصل لك وعاوز مية تطلع لك في الدور ال 23؟ عاوز صرف صحي يبقى سليم؟ عاوز في الشتاء دي والأنواع والنواه الشتوية اللي حصلت اسكندرية ما تغرقش؟ ده اللي كان موجود في اسكندرية واحنا عارفين. طيب ما تيجي ندخل على مخالفات البحر. كورنيش على مستوى محافظة اسكندرية من المنتزه عند القصر لغاية الأنفوشي 16 كيلو ونص. لما جيت حقيقة يعني لو قلت لكم 65-70% من البحر مش ظاهر، أهل اسكندرية وضيوف اسكندرية عارفين الكلام ده كويس قوي. محدش شايف البحر، ما قلتش ينزل البحر هو وأسرته، لا
ده ما حدش شايف البحر. والشعب كان بيعاني والشعب زعلان. كنت مدير الامن الوطني في اسكندريه، وكنت مدير امن اسكندريه، وكنت حاسب بالنبض كويس قوي، وحاسب مشاعر كل اهل اسكندريه. ولما جيت كان في احلام كتير قوي عاوز انفذها، ربما نفذت جزء منها، ولكن الباقي كتير، والمعوقات اكتر، واللي بيشدك للخلف اكتر واكتر واكتر. المفروض ان انا مكتوب في الورق دلوقتي 10 12 مشروع احب اقولهم والناس تتكلم فيهم وتسمعوهم وتسمعوا احنا بنعمل ايه. لكن الحقيقه لازم اشرح احنا هنا في اسكندريه بنعاني من ايه. احنا تعدادنا وصلنا 5.5 مليون نسمه، افتحوا جوجل وشوفوا التعداد. في الصيف بيجيني 1.5 مليون ضيوف. كل دول عاوزين ميه وكهرباء وصرف وقمامه وزباله واكل وشرب. هي دي الحقيقه. طب ازاي وانت البنيه التحتيه بتاعتك متدمره؟ كل الابراج ال 23 دور و 25 دور اللي اتبنت في الحواري اللي هي عرض 6 متر دي وصلت صرف صحي، وصلات صغيره من العماره لغايه الماسوره الرئيسيه وعاشت عليها. هنعمل ايه؟ انا مش بقول الكلام ده الا عشان تعرفوا لما الدوله بتحب بتعمل ايه وبتقاوم ازاي، ويعني بنيه تحتيه ضعيفه. فلما يجي سياده الرئيس، انتوا فاكرين خلي بالك مفيش قوه قدرت تمنع مافيا البناء في محافظه اسكندريه على مدار 30 سنه، البناء المخالف. ولولا قرارات سياده الرئيس اللي فيها يعني قوه ما كانش حد يقدر يوقف مافيا المباني في اسكندريه. اللي هيحط طوبه نيابه عسكريه و15 يوم حبس. وبناء عليه قدرنا نوقف المباني. مزعله ناس وفي عماله مش شغاله وفي مشاكل، بس دي ارحم 1000 مره من المشاكل القادمه. كورنيش وشارع ابو قير بس ادي اسكندريه. لما نعمل محور ثالث، محور المحموديه بتكلفته 6 مليار جنيه عشان يفتح السيوله المروريه، ده انجاز مش ممكن حد يتخيله. ما حدش منكم مشي معايا في الكفور والنجوع وفي الانفوشي وفي الحواري اللي هناك وفي البيوت. الله، ده انا عندي منطقه كربوس بالكامل بيوت مايله وواقعه. البيوت كلها زي الضمنه كده مستنده على بعض. طيب كل ما ينزل مطر واحوال جويه سيئه و وبعدين